عليكم. معكم سارة في الفيديو الرابع، تتمة ديال الفيديو ديال الموديول. المهم موديول ديال ليتود دو بري. اول حاجه غادي نكملوا داك الدرس ديال دي بورس اورير موين دو مان دوفر. قلت لكم بان انا غادي ندير واحد ليكزارسيس، وكان الفيديو جاني طويل وما بغيتش نكمل ليكزارسيس، ودابا غادي نخدموا ليكزارسيس. قبل ما نخدم ليكزارسيس غير بغيت نشير لكم لواحد الحاجه مهمه، وهي الكلاسمون ديال لي زوفريي اللي تيكونوا خدامين في الشونتي. كل اوفريي عنده الكلاسمون ديالو، يعني الدرجه ديالو. واحد مانوفر ماشي هو بحال شيف ديكيب ولا شي حاجه، في الخلصه وفي النيفو ديالو وفي الخدمه ديالو، لي طاش اللي كيكون مكلف بهم في الشونتي. مثلا كما كتشوفوا كلاسمون ديال لي مان دوفر برودكتيف او ماروك، يعني في المغرب. في المغرب تيكون عندنا زعما ماشي زعما العيان في الشونتي، زعما ماشي العيان، زعما اللي تتكون ما عندوش لاطاج ديالو كبيره وصعيبه، تيكون اول واحد هو لوفريي مانوفر. اوفريي مانوفر هو زعما تيكون بحال مساعد، تيخلط هادي تيدير هادي تيماطي هادي تيعاون. كاين اوفريي سبيسياليزي تابعو اوفريي كاليفيي، وكاين اوفريي اوتمون كاليتي، وعاد كاين شيف ديكيب. شيف ديكيب هو الاول. هذه في المغرب، وكنرمزوا لهم بديك او ام او اس او كولون او اش كولون و سي او. هذه ديال الكلاسمون ديال لي مان دوفر برودكتيف او ماروك. كاين الكلاسمون برودكتيف في لا فرانس. بعض المرات كيكونوا دي زيكزارسيس كيتحطوا هكا ديال لا فرانس، ما تيتحطوش ديال المغرب. وهذا ليكزارسيس انا دابا غادي نخدمو معكم ماشي ديال، غادي يكونوا دي زوفريي ماشي السميه ديال لي زوفريي ديال المغرب، غادي يكونوا ديال فرنسا. المهم كلاسمون ديال لي مان دوفر برودكتيف ديال لا فرانس، كاين اول واحد هو اوفريي ديكسبلواتاسيون، حنا في المغرب تنقولوا ليه اوفريي مانوفر. كاين تابعو اوفريي بروفيسيونيل، وشنو كاين عاود كومبانيون بروفيسيونيل، وكاين ميتر اوفريي، وكاين شيف ديكيب. دابا غادي ندوزو نبداو داك ليكزارسيس، وغادي نطبقوا داكشي اللي شفنا في الفيديو اللي قبل. لابليكاسيون هي هادي. شنو تيقول في هاد لابليكاسيون؟ calculer le déboursé horaire de main d'œuvre par catégorie, puis le déboursé horaire d'une équipe tournée de. يلا قلناهم دابايا هادوك التيب ديال لي زوفريي، ولكن هادو لي زوفريي كلاسمون ديال لا فرانس. سي بي اللي هو كومبانيون بروفيسيونيل، وكاين عندنا جوج ديال لي زوفريي بروفيسيونيل وثلاثه ديال لي زوفريي ديكسبلواتاسيون. Et enfin, le déboursé horaire moyen de main-d'œuvre. شنو عندنا؟ هاد les ouvriers qualifiés reçoivent une prime de tillage de 0,07 € par heure de présence, non soumis aux charges salariales. Les ouvriers sont mentionnalisés sur la base de 38 heures par semaine, mais pour ce chantier particulier, l'horaire hebdomadaire sera porté à 48 heures par semaine, 5 jours par semaine. Les charges salariales, c'est 79,31% des éléments assujettis. Les statistiques de l'entreprise données, c'est 4,2 semaines par mois et 10,8 mois par an, où le repos compensateur c'est 5% des jours ouvrés, où le temps improductif c'est 10% de temps de présence, où le temps horaire de base correspondant à un programme légal de 35 heures par semaine. وعطينا في هاد الطابلو هذا لي كاتيجوري ديال لي زوفريي، لو طون اورير دو باز ديال كل اوفريي شحال تياخد، و لو بريم مونسيوناليزي دو روندمون مونسيوناليزي زعما بار موا ديال كل واحد فيهم، و بريم دو فان داني ديال كل واحد فيهم ديال لاني. اول حاجه شنو قلنا باش نحدو هاد، باش نوصلوا نحسبوا هاد الشيء، هاد ديبورسي اورير موين دو مان دوفر، خصنا نلقاو ديبورس اورير ديكيب اللي هو مطلوب منا، و
ومقسوم على ليفيكتيف عندنا هي لي 3 بلس 2 بلس 1 اللي هي 6. ولكن دي بورس اورير ديكيب باش نلقاوها تنديرو ديك لا ريلاسيون ديال لو نومبر دي زوفريي فوا لو ديبورسي اورير دو مان دوفر. لو نومبر دي زوفريي عندنا كل واحد فيهم، ولكن خصنا نلقاو لو ديبورسي اورير موين دو مان دوفر. وباش نلقاو ديك لو ديبورسي اورير موين دو مان دوفر خصنا نحسبو بديك العلاقه ديال لو توتال دي ديبونس دو مان دوفر بور اون بيريود دوني اللي هي موا ولا اني، وفي هاد ليكزارسيس اني مقسومه على لو نومبر دي زور برودكتيف كوريسبون. هادشي راه شفناه في الفيديو اللي قبل. دابا باش نلقاو ديك دي ديبورسي اورير موين دو مان دوفر خصنا نلقاو هذيك لا بارتي الخضراء اللي هضرنا عليها في الاول اللي هي توتال دي ديبونس دو مان دوفر بور اون بيريود اني هنايا في هاد ليكزارسيس، و لا بارتي اللي زرقاء ديال لي نومبر برودكتيف لي نومبر دي زور برودكتيف. اول حاجه غادي نبدا انا بلي نومبر دي زور برودكتيف، غنوريكم كيفاش كنلقاوهم، ومن بعد غادي نشوفوا توتال دي ديبونس ونلقاو دي بورس اورير موين دو مان دوفر، وبهكا غادي نشوفوا هادشي اللي دابا نخدموا التمرين تطبيق ليكزارسيس الكور اللي دوزتو في الفيديو الاول. اول حاجه لي نومبر دي زور برودكتيف كيفاش غادي نخدموهم. اشنو قلنا باش نلقاو لي نومبر دي زور برودكتيف تنديروا لو طون دو بريزونس موان لي طون امبرودكتيف. وهادي رجعوا للفيديو الاخر. اول حاجه غادي نبداو نعرفوا شنو هما لي جور اوفري. لي جور اوفري شحال عندنا؟ نعرفوا شحال عندنا ديال لي جور اوفري. شنو عندنا 5 جور بار سيمين. 5 جور بار سيمين يعني عندنا سمحولي شي 5 جور بار سيمين ياك. دابا حنا حتى شي يقول لك هاد جور اوفري يعني خصنا نعرفوا شحال من جور بار اون، حيت هاد ليكزارسيس هذا على عام ماشي على شهر. غنعرفوا شحال من جور عندنا في العام، مضروبه في 4.2 سيمين بار موا. هاهي كاينه هنا في ليكزارسيس، وغادي نضربوها في 10.8 موا بار اون اللي شحال تيخدموا هما في العام، شحال من جور في العام. الا حسبنا هادشي كامل غادي يعطينا 226.8 جور بار اون. دونك حنايا غادي نماجوريوها، غادي تعطينا 227 جور بار اون. دابا لقينا لي جور اوفري. ملي غادي نبغيو نحسبوا لوفرابيليتي الا رجعنا هادي لي جور اوفري الا رجعنا للكو غادي نلقاوها هي لا سوم ديال لي جور فيريي بلس لي ريبو hebdomadaire بلس لي كونجي بايي. ولا بغينا نلقاو لوفرابيليتي راه هي لو نومبر دي جور اوفري مضروبه في لو بروغرام جورناليير. هاد لو نومبر دي جور اوفري ها هو حسبناه 227 جور بار اون مضروبه في بروغرام جورناليير، يعني شحال من ساعه في اليوم تيخدموا. باش نعرفوا شحال من ساعه في اليوم تيخدموا هي عندنا في ليكزارسيس تيقولك بان هاد pour ce chantier particulier l'horaire hebdomadaire sera porté à 48 heures par semaine، يعني 5 jours par semaine. شنو غادي نديرو؟ نقسمو 40 على 5 وغادي تعطينا لو بروغرام جورناليير 48 heures par semaine مقسومه على 5 jours par semaine. والوحدات هاد الوحدات هما اللي تيعاونوك باش تلقى شنو كاين. هاد السيمين غادي تمشي مع هاد السيمين، وهاد الجور غادي تمشي مع هاد الجور، وغادي تبقى لينا غادي تعطينا 1816 اور بار اون. كما هادي نسيت ما قلتش لكم، هادي سيمين كتمشي مع هاد لا سيمين، وهاد لو موا تيمشي مع هاد لو موا، كتبقى لنا جور بار اون هي هادي. دابا لقينا شحال لوفرابيليتي. الا بغينا نلقاو لو طون دو بريزونس، لو طون دو بريزونس شنو قلنا؟ لوفرابيليتي موان لي زابسونس اكسيبسيونيل و بلس لي ريبو كومبونساتور. كنشوفوا في ليكزارسيس واش كاينين دي زابسونس اكسيبسيونيل ولا كاينين و دي ريبو كومبونساتور، خصنا نقصوهم من لوفرابيليتي. هادشي كلشي كاين في الكور. نرجعوا في هاد ليكزارسيس هذا عندنا ما كايناش لي زابسونس اكسيبسيونيل، كاينين غير لي ريبو كومبونساتور، ولكن هاد لي ريبو كومبونساتور قال لك تيساوي 5% ديال لي جور اوفري. جور ماشي طون، ماشي لو طون ديال لي جور اوفري، قال لك
هاد لي ريبو كومبونساتور تيمثلوا لنا 5% من لي جور اوفري. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو لي جور اوفري. لي جور اوفري شنو هما 227 جور بار ان من لي ريبو كومبونساتور. هاد لي ريبو كومبونساتور خصنا نقصوهم، يعني هاد لي ريبو كومبونساتور تيتنقصوا من لي جور اوفري، حيتاش الا رجعتوا للكو غادي تلقاو لو طون دو بريزونس ايت ايغال لوفرابيليتي موان لابسونس اكسبسيونيل بلس لو ريبو كومبونساتور. يعني هاد لي ريبو كومبونساتور تيتنقصوا من ديك الحاجه. وشنو قلنا؟ الا كانوا تيتنقصوا كان تنديروا بحال هكا، تنضربوا في واحد. دائما هاد الواحد تيكون موان 0.05. هي هاد 5% مقسومه على 100 غادي تعطينا 0.05. هي هادي. غادي نقصوا، ما غاديش نديروا زائد، لان هاد لي ريبو كومبونساتور تيتنقصوا. غادي تعطينا 216 جور دو بريزونس. ولكن حنا دابا هادي علاش خدمناها بهاد الطريقه هادي ديال بلي جور اوفري، ما خدمناش بلي لوفرابيليتي، حيت هما هنايا في ليكزارسيس تيقول لك 5% ديال لي جور اوفري. صافي قلنا حنا نخدموا بلي جور اوفري وصافي. اما الا بغينا نديروا التطبيق ديال الكور بالضبط، الا بغيتي تلقى لو طون دو بريزونس حتى هي سهله، حتى هي غادي تخرج لك في نفس الطريقه. هذاك لو طون دو بريزونس شنو غادي نديرو الا بغينا نخدموها بداكشي ديال الكور؟ لو طون دو بريزونس شنو تيقول لك؟ لوفرابيليتي، ها هي لوفرابيليتي 1816 اور بار ان موان لي زابسونس اكسبسيونيل بلس لي ريبو كومبونساتور. يعني موان لي ريبو كومبونساتور، حيت ما عندناش لي زابسونس اكسبسيونيل. هاد لي ريبو كومبونساتور هما 5%. اش غادي نديرو؟ مضروبه في واحد موان 0.05. شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا 1725.2 اور بار ان. ها هي، وهذه حتى هي. ملي غادي نجيو لو طون برودكتيف، لو طون دو برودكتيف تيقول لك هو لو طون دو بريزونس موان لو طون امبرودكتيف. شنو عندنا لو طون دو بريزونس. ما غاديش نخدمو بهادي، ما نخدموش بهادي، نخدمو حيتاش لو طون يعني من الاحسن نخدمو بهادي باش يعطينا بليزور. دونك بحال الا بغيتي دير تطبيق الكور غادي هادي بحال تاليمينيها، هادي ما كايناش، هادي ما نخدموش بها. انا علاش هادي خدمت بها؟ حيتاش في ليكزارسيس تيقول لك بان هاد لي ريبو كومبونساتور تيساويو لنا 5% ديال لي جو اوفري ماشي ديال لوفرابيليتي. داكشي علاش خدمنا باوفري. ولكن الا ما قالوش لك، قالوك 5% ديال لي ريبو كومبونساتور، صافي كتطبق داكشي ديال الكور تمشي اوفرابيليتي. ها هي مضروبه في 1 ناقص 0.05. المهم دابا ملي غادي نجيو نديرو لو طون برودكتيف، شنو غادي نديرو؟ نخدمو بهادي، ناخدو هاد لو طون دو بريزونس 1725.2 ناقص لو طون امبرودكتيف. لو طون امبرودكتيف عندنا في ليكزارسيس وهو ها هي لو طون امبرودكتيف هو 10% ديال لو طون دو بريزونس. لو طون دو بريزونس ما قالوش لنا لو جور دو بريزونس. كون قالوا لنا لو جور دو بريزونس، غنخدمو بهادي، ولكن هما قالوا لنا لو طون دو بريزونس ناخدو هادي. فهمتي؟ داكشي علاش خدينا هادي ما خدمناش بهادي. كون قالنا جور دو بريزونس غنخدمو بهادي، قالوا لنا هادي غنخدمو بهادي. 1 موان و10. علاش غنديرو موان؟ حيتاش غنديرو موان حيتاش طون دو بريزونس موان طون امبرودكتيف اللي هي 0.1. هي 10 مقسومه على 100 تعطينا 0.1، وغادي تعطينا 1553 اور بار ان. غير نسيت هادي راه ماشي موان، هادي راه في. المهم نكملوا دابا، نكملوا ليكزارسيس. غير بغيت واحد الحاجه في نفس الوقت انا كنشرح لكم في ليكزارسيس ونوريكم في الكور داكشي اللي درنا في الكور باش تفهموا. غير هادشي دابا اللي حسبنا
هاد لو طون برودكتيف هو هذا اللي في الكور. يعني لقينا لو طون برودكتيف، يعني شنو لقينا هاد لا بارتي هادي. دابا شنو باقي لينا؟ غادي نلقاو لو توتال دي ديبونس دو مان دوفر بور اون بيريود دوني، وها كيفاش قلنا غادي نخدموه. دابا مبغيتش عاوتاني نبقى نهضر لكم باش ما يكونش الفيديو طويل، هادشي خصكم تشوفوه في الفيديو اللي قبل. دابا غادي نطبقوا هادشي اللي شفنا باش نلقاو هاد توتال دي ديبونس. باش ملي نلقاو توتال دي ديبونس نقسموه على نومبر دي زور برودكتيف، نلقاو لي ديبورس اورير موين دو مان دوفر. وملي غنضربوا لي ديبورس اورير موين دو مان دوفر في لو نومبر دوفريي بار كاتيجوري، غنلقاو لي ديبورس اورير ديكيب. ملي نقسموه على ليفيكتيف غادي يعطينا ديبورس اورير موين دو مان دوفر. دابا غادي نخدموا هذا توتال دي ديبونس دو مان دوفر. دونك غادي نلقاو ال والبي والسي، وغادي نديرو لا سوم ديالهم، وغادي يعطينا توتال ديال لي ديبونس. ورا قلنا لي ريمونيراسيون شنو هما. الريمونيراسيون هو السالير، لي زور سوبليمونتير، البريم، لي زانديمينيتي، لي شارج سالاريال. يعني نقلبوا عليهم في ليكزارسيس وغادي نحطوهم وكل واحد غادي نحسبوه بوحدو. نرجعوا دابا ليكزارسيس ديالنا. ها هو. المهم ما عرفتش واش هادشي كيبان لكم، ولكن كنتمنى تكونوا هادشي تكتبوه وتنوطيوه باش في نفس الوقت تقدروا تتبعوا معايا. المهم اول حاجه غادي نبداو باش نلقاو توتال دي ديبونس. غادي نلقاوها، غنديروا واحد الجدول. ها هو، ندير واحد الطابلو غنديروا فيه الكاتيجوري ديال كل اوفري اللي عندنا وديزينياسيون. شنو قلنا دابا؟ غادي نلقاو التوتال دي ديبونس، نلقاو الا والبي والسي. غادي نجمعوا لي زيليمون دو ريمونيراسيون. الا هما لي زيليمون دو ريمونيراسيون سومي او شارج سالاريال، وغادي نماجوريوهم بلي شارج سالاريال. ومن بعد والسي هي لي ريمونيراسيون نون سومي او شارج سالاريال. دابا لي ريمونيراسيون سومي او شارج سالاريال. اول حاجه عندنا السالير، نقلبوا على السالير. السالير هنا عندنا ليكزارسيس فيه بان السالير ها هو عندنا لو طون اورير دو باز هو هذا. وغادي دابا السالير كيفاش غادي نحسبوه؟ غادي ناخذوا لو طون اورير دو باز، مضروبه في 35. لاش؟ حيت حنا عندنا في ليكزارسيس بان لو طون اورير دو باز هما تيتخلصوا على 35 اور بار سيمين، ياك؟ غنضربوها في واحد. هاد واحد هذا بحال واحد لو طون دائما تيتحط، تنحطوا هذيك الواحد هكا، وكنجيو 38 ناقص 35. علاش هاد 38 ناقص 35؟ هاد 38 كاينه في ليكزارسيس كيقول لك les ouvriers sont mentionnalisés sur la base de 38 heures par semaine، بانهم هما بحال كيتخلصوا على لا باز ديال 38 ساعه. 38 بحال هذيك 35 حنا اللي عندنا في ليكزارسيس اللي داير لها الطابلو ديالها، ها شحال كيتخلصوا هذه وهذه، شحال كيشدوا لو طون اورير دو باز. حنا في هذا ليكزارسيس هذا راه بحال بياج. تنقولوا بانهم هما راه خدموا 38 ساعه، يعني بحال نخلصوهم على اساس انهم خدموا 38 ساعه. واخا عندنا بانهم في القانون خصهم زعما يخدموا 35 ساعه، لا حنا نديروا بانهم هذيك 35 ساعه بحال هي 38 ساعه، وبحال هما بحال زايدين دي زور سوبليمونتير. غادي نلقاو عاوتاني حتى هنا 40 اور باغ سيمين، هادو سو سون دي زور سوبليمونتير، يعني بحال هما زايدين 38 و 40، بحال زايدين ساعتين زايده، هما دي زور سوبليمونتير. اما حنا عندنا في الطابلو كاينين 35 اور باغ سيمين. هاد 35 بحال راه 38، بحال ناخذوها حنا 38، ولكن بحال القانون هو عاطينا بانهم خصهم نورمالمون يخدموا 35، غير حنا تنخلصوهم على اساس هما راهم خدموا 38 ساعه. هو بحال هو لو باز ديال الخدمه ديالهم باغ سيمين. مهم شنو كنديروا؟ كنضربوها في 1 زائد 0.25. علاش قلنا 0.25؟ علاش؟ حيتاش هما
راه خدموا واحد 35 و 38 راهم زايدين 3 السوايع. خصنا نديرو لهم واحد الماجوراسيون. ce sont des heures supplémentaires. يعني شنو قلنا قلنا في الكور بان بحال لي زور سوبليمونتير تيكونوا 25 الا كانوا خدموا اكثر من 8 السوايع. هما خدموا زادوا 35 مع 38 راه زادوا 3 السوايع، يعني خصنا ضروري يتخلصوا فيهم تحسبوا. المهم مضروب هادشي مضروب في 4.8 4.2 ديال سيمين باغ موا مضروبه في 10.8. باش هادشي علاش نضربوها فيه؟ باش غادي يعطينا هادشي حنا باغينو باغ اون ديبورسي انويل، ديبورس انويل يعني باغ اون. هادي باغ اون باش يخرج لنا هادشي بالعام. هادشي الا ضربناه شنو غادي يعطينا؟ نحسبوا هادشي كامل في الكالكولاتريس غادي يعطينا 1757 مضروبه في لو طون اورير دو باز. وهنا اش غادي نبقاو نديرو؟ هاد 1757 غنبقاو نضربوها في لو طون اورير دو باز اللي هو هذا، ها هو في ليكزارسيس طون اورير دو باز ديال كل اوفريي، كل تيب ديال لي زوفريي. شنو غنديرو؟ 1757 مضروبه في 10.05 وهذه 1757 مضروبه في 7.85 1757 مضروبه في 7.35. كل وحده شنو غادي تعطينا؟ هذه تعطينا 17664.89 وهذه غادي تعطينا 13797.95 وهذه 12919.10. دابا حنا لقينا الصالير. دابا شنو غادي ندوزو في ليكزارسيس في الكور؟ شنو عندنا بان الصالير. دابا دزنا حسبنا الصالير، غادي ندوزو لي زور سوبليمونتير. شوفوا واش عندنا دي زور سوبليمونتير واش كاينين. عاد دابا قلتها لكم دابا في الصالير بانهم كاينين حنا هما تيتخلصوا على اساس انهم خدموا 38 ساعه، ولكن هما تيزيدوا دي زور سوبليمونتير اللي هي 40 ساعه باغ سيمين. ce sont des heures supplémentaires. هاد لي زور سوبليمونتير ها كيفاش غادي نخدموهم؟ ندوزو لي زور سوبليمونتير est égal ناخذ لو طون اورير دو باز. هذاك لو طون اورير دو باز يعني شحال كيتخلصوا، شحال كيتخلص هاد لوفري. لو طون اورير دو باز مضروبه 40 ناقص 38 اللي هي 2 سوايع مضروبه في لو طون دو ماجوراسيون. لو طون دو ماجوراسيون 1 بلس 0.25. دابا هانتوما هاد 1 هاد علاش درنا 1 زائد؟ حيتاش سو سون دي ماجوراسيون، شي حاجه كتزاد. ملي كتكون شي حاجه كتزاد راه كندير 1 بلس هذاك البورسونتاج. ماشي بحال قبيله فاش كنا جينا نحسبوا ديك سميتو هذيك طون دو بريزونس ولا طون دو برودكتيف. سو سون هذيك لو ريبو كومبونساتور نقصناه. هاد لو ريبو كومبونساتور نقصناه تنديرو 1 ناقص حتى شي حاجه اللي كتنقص. برودكتيف حتى هي ملي جينا نحسبوا هذاك لو طون ان برودكتيف شي حاجه اللي كتنقص درنا 1 ناقص. اما هذه بريم ماجوراسيون شي حاجه تزاد درنا 1 زائد هذاك البورسونتاج. بحال مثلا البريم حتى هو البريم شي حاجه راه كنزيدوها للبنادم. يعني مثلا تيقول لك راه عطينا 10% ديال البريم، 10% ديال البريم يعني داك الصالير ديالو نشدو داك الصالير نضربوه في 1 بلس داك البورسونتاج ديال داك البريم. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوني. المهم هادشي دائما غادي نبقاو نضربو في 4.2 في 10.8 باش يعطيونا باغ اون. هادشي الا حسبناه بالكالكولاتريس شنو غادي يعطينا؟ 113.4 مضروبه في لو طون اورير دو باز. وهاد لو طون اورير دو باز غنبقاو نحطوهم. هو هذا هاد لو طون اورير دو باز عندكم تنساو راه هذا هو كاين في ليكزارسيس، راه هما هادو اللي كنكتبهم. صافي نديرو 113.4 مضروبه في 10.05 113.4 مضروبه في 7.85 113 مضروب فاصلة 4 مضروبة في 7.35. هذه غادي تعطيني 1139.10.
67. هادي 890.19 وهادي 833.49. صافي. دابا لقينا لي زور سوبليمونتير. من بعد شنو غادي نخدمو؟ لي زور سوبليمونتير كاين عندنا واحد البريم، دي بريم غادي نقلبوا عليهم وغادي نحسبوهم. البريم ساهل، شنو على حسب ما عندنا حنايا في هذا ليكزارسيس هذا. عندنا البريم هذا البريم اشنو غادي ندوزو لهنايا ليكزارسيس. ها هو عندنا هنايا بريم، قالك عندنا واحد البريم ديال ها هو بريم مونسيونيل دو روندمون. مونسيونيل يعني باغ موا، ولكن حنا في هاد ليكزارسيس راه باغ اون، يعني هادشي خصنا نضربوه باغ اون باش يعطينا ريزولطا ديال عام ماشي ديال شهر. هذا البريم الاول بريم مونسيونيل. هذا شنو غادي نديرو؟ شدو مثلا هذاك هاد 115 90 85 ديال كل اوفريي، وغادي نضربوها في 10.8 ديال موا باغ اون. 115 نضربها في 10.8 غادي تعطينا 1242، والاخرى 90 مضروبه في 10.8 غادي تعطينا 972، الاخرى 85 مضروبه في 10.8 غادي تعطينا 918. كاين بريم انويل. هاد بريم انويل عندنا هنا هذا ديجا محسوب حيت باغ اون ما نضربوش في شي حاجه، نحطوهم كاملين 885 730 حطوها 885 730 610. نكملو. غادي دابا درنا البريم ديال باغ موا و باغ اون. غادي تقولوا لي في ليكزارسيس كاين هنايا بريم دوتياج. علاش ما درتيش هاد البريم دوتياج؟ شنو تفكروا معايا بان الا بغينا نلقاو الا، ها هي الا هادي، شنو قلنا؟ توتال دي زيليمون دو ريمونيراسيون باغ بيريود موا ولا اني سومي و شارج سالاريال. شي حاجه اللي تتكون سومي و شارج سالاريال. اما في ليكزارسيس هاد البريم هذا اللي عندنا ها هو بريم دوتياج دو 0.07 اورو باغ اور دو بريزونس نون سومي و شارج سالاريال. يعني ما يمكنش ندخلوه هنايا، هذا نون سومي و شارج سالاريال، هذا غادي يدخل مع السي ملي نبغيو نحسبوا السي. اما الا تنحسبوا لي زيليمون لي سومي و شارج سالاريال. ها هو صافي. احنا دابا سالينا الا توتال دي زيليمون دو ريمونيراسيون سومي و شارج سالاريال، يعني غادي نديرو لا سوم ديال لي زيليمون سومي و شارج سالاريال، يعني لا سوم ديال هادي بلس هادي بلس هادي بلس هادي، هادو ديالهم كلهم كاملين غادي تعطينا هادي 20931.56، وهادي تعطينا 16390.14، وهذا تعطينا 15280.59. دابا شنو هادشي؟ راه الا هادي راها الا، ها هي الا اللي كاينه في ليكزارسيس. ها هو دابا شنو لقينا؟ هادي الا لقينا هادي صار دي زيليمون سومي و شارج سالاريال. دابا ندوزو لبي. بي شنو قلنا؟ ماجوراسيون دو توتال بريسيدون ا تيتر دو شارج سالاريال، يعني التوتال الماجوراسيون ديال هاد التوتال هذا سومي اللي سومي و شارج سالاريال غادي نماجوريهم بالشارج سالاريال عندنا في ليكزارسيس. نسميوهم بشارج سالاريال. ها فين هي شارج سالاريال؟ شارج سالاريال هي 79.31%. فهمتوا؟ راني هاد التوتال هذا غنماجوريوه ب 79.31%، يعني ناخذوا هاد التوتال 20931.56 نضربوها في هاد 79.31%. هادي الا قسمنا على 100 غادي تعطينا 0.7931. نفس الطريقه لهذه 16390.14 مضروبه 0.7931 15,280.59
مضروبة في 0.7931 غادي يعطيونا هذه. شنو غادي تعطينا؟ باش نكتبها لكم بالحمر هذوك اللي غادي نديرو لهم العصام. غتعطينا 16600.82، وهذه غتعطينا 12999.02، وهذه غادي تعطينا 12119.04. دابا لقينا بي. دابا شنو غادي ندوزو؟ غادي نحسبو سي. سي هو total des éléments de rémunération par période non soumis aux charges salariales. يعني عندنا في l'exercice نقلبوا على شي هذوك لي زيليمون دو ريمونيراسيون سالير ولا لي زورد سوبليمونتير ولا البريم ولا لي زانديمنيتي ولا لي شارج سالاريال لي نون سومي او شارج سالاريال. شنو عندنا في l'exercice؟ عندنا حاجه اللي ماشي سومي او شارج سالاريال وهو لو بريم دوتياج. هاد لو بريم دوتياج شنو قال لك؟ 0.07 اورو بار اور دو بريزونس. زعما جور دو بريزونس، يعني تياخدو بريم ديال 0.07 اورو بار اور على لو بريزونس ديالهم بار جور دو بريزونس. مهم غنشوفو كيفاش كنحسبوها. هاد لو بريم دوتياج غادي نشدو هذيك 0.07 اورو بار اور نضربوها في لو جور دو بريزونس، حيت هما قالوا لنا بار بريزونس. لو جور دو بريزونس اللي ديجا حسبناه قبيله، لو جور دو بريزونس ها هو. فاش خدمنا بغينا نلقاو داك لو طون دو بريزونس. لو طون دو بريزونس كانوا فاش جينا نحسبوه قالوا لنا بان كاين هذاك لو ريبو كومبونساتور بار جور دو بريزونس، بار جور اوفري. هاهي فاش قالوا لنا نحسبوا هاد سميتو قالنا لو ريبو كومبونساتور كيساوي لنا 5% ديال لو جور اوفري. ملي جينا بهاد جور اوفري قلت لكم نخدموها من الاحسن نخدموها كيف ما قلنا في ليكزارسيس نخدموها بار جور اوفري. ملي خدمناها بار جور اوفري هيا 227 ملي ضربناها في 1.0.05 عطاتنا لو نومبر دي جور دو بريزونس. و الا خدمناها بلو طون هذا لوفرابيليتي، الا خدمناها بلوفرابيليتي كيعطينا لو طون بار اور، اما هذه كتعطينا بار جور وهذه بار اور. دونك هاد لو بريم دوتياج هما قالوا لنا بار جور دو بريزونس، غير ما كتبتهاش واقيلا نخدموها حنا بار جور دو بريزونس. دونك غتعطينا 200 غناخدو نضربوها في 216 جور. ما تنساوش الوحدات راهم هما اللي كيلعبوا الدور باش تلقى الريزولطا. شنو غادي نضربو دابا هنا؟ ما عندنا ما نختصروا، خصنا حنا هادشي نلقاوه البريم، خصنا نلقاوه اورو يعني بعمله درهم. شنو باش نحيدو هاد سميتو نضربوها شحال من اور بار جور، شحال من ساعه في اليوم. شنو قلنا شحال من ساعه في اليوم كيخدموا في هاد الشونتي هذا في ليكزامبل؟ قلنا راه تيخدموا 8 سوايع بار جور. راه قلنا كيفاش حسبناها، درنا 40 ساعه بار سيمين مقسومه على 5 جور بار سيمين اللي ها هي في ليكسيرسيس 40 ساعه في السيمانه ديال 5 الايام بار 5 ديال لي جور بار سيمين. الا قسمنا 40 اور بار سيمين مقسومه على 5 جور بار سيمين، تمشي لنا هاد لا سيمين مع هاد لا سيمين وهاد لي جور مع لي جور. شنو غادي يبقى لينا؟ هاد لور مع لور غتبقى لينا هادشي، غتبقى لنا بالاورو. الا حسبناها غادي تعطينا 120.96 غير حقا واحد الحاجه هذه راه ما كايناش. علاش ما كايناش؟ نعاودو هنا لي زوفريي كاليفيي، قال لك لي زوفريي لي كاليفيي reçoivent une prime d'outillage، يعني غير لي زوفريي لي كاليفيي هما اللي تنعطيوهم هاد لو بريم دوتياج، يعني اللي ماشي كاليفيي ما تياخدوش هاد لو بريم دوتياج. وعلى حساب لو كلاسمون شنو قلنا راه قلنا في الاول ديال الفيديو بان هاد لوفريي ديكسبلواتاسيون هو الاخر العيان في الترتيب ديال
لي زوفري، يعني ماشي اوفريي كاليفي. دونك هذا ما غاديش ياخذ شي بريم دوتياج. يعني شكون هما اللي ياخذوا دي بريم دوتياج؟ لي بريم دوتياج لي زوفريي لي كاليفي، اللي هو كومبانيون بروفيسيونيل وهاد لوفريي كاليف بروفيسيونيل. اما لوفريي ديكسبلواتاسيون راه ما غادي ياخذ حتى شي بريم، هادو هما اللي ياخذوا بريم. دونك داكشي علاش درنا هاد لو بريم دوتياج غير لهادو صافي. ودابا نحسبوها صافي، ديجا حسبناها صافي. وفي هاد ليكزارسيس هذا عندنا غير عندنا في لي نون سيمي وشارج سالاريال غير هاد لو بريم دو تياج. دابا صافي حسبنا لو بريم دو تياج. البريم دو تياج في هاد ليكزارسيس عندنا غير ان اليمون واحد لي نون سيمي وشارج سالاريال هو واحد لو بريم دو تياج صافي حسبناهم. من بعد غادي نديرو التوتال دي زيليمون دو ريمونيراسيون نون سيمي وشارج سالاريال. دونك عندنا غير واحد زعما حاجه وحده اللي هي 120 صافي، هو لا سوم هادي وهادي. دابا شنو؟ دابا غادي نديرو دابا ملي لقينا الا والبي والسي شنو قلنا؟ الا والبي والسي اللي حسبناهم، اذا راه حنا لقينا توتال دي ديبونس دو مان دوفر بور اون بيريود اللي هي اون اني. يعني خصنا نديرو لا سوم ديال A B C. دابا صافي لقينا لا سوم ديال لقينا الA والB والC. دونك لا سوم ديالهم هو توتال ديال ديبونس دو مان دوفر بور اون بيريود اللي هي اون اني. اون اني شنو قلنا؟ هاد لا سوم هذا شنو قلنا تيكون يا اما دي بورس مونسيونير ولا انويل. حنا عندنا دي بورس انويل صافي، هذاك هو لا سوم. هاد لا سوم هذا هو دي بورس انويل اللي هو هذا، هاد لا بارتي هادي. يعني لا سوم ديالهم دي بورس انويل بار كاتيجوري دوفريي. نديرو لا سوم ديال هادي زائد هادي زائد هادي، الا والبي والسي، الا والبي والسي. ها البي ها السي. هادي شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا 120. وي لا لا، الا درنا لا سوم ديالهم غادي تعطينا 3753.32. شنو در ما كتبتهاش لكم هنايا. هذه مثلا هكا تنديرو 16399.14 بلس 12999.092 بلس 120.96. غير هنا ما كتبتهاش ماشي مشكل. المهم خدينا الاكزامبل ديال هذه، راه نفس الطريقه. هذه زائد هذه زائد هذه، هذه زائد هذه زائد هذه، عطانا لا سوم اللي هو هنايا 29510.12. وهذه غادي تعطينا 27399.63. دابا شنو لقينا؟ لقينا دي بورس انويل. دابا الا شدينا هاد دي بورس انويل اللي لقينا دابا وقسمناه على لو نومبر دي زور برودكتيف، اشنو غادي يعطينا؟ لو ديبورسي اورير moyen le déboursé horaire de main d'œuvre par catégorie d'ouvriers. دابا غنشدو هادشي اللي جمعنا هاد لاصوم هذا نقسموه على لو نومبر دي زور برودكتيف اللي حسبناهم في الاولين. هاي شنو غادي نديرو؟ لو ديبورس horaire de main d'œuvre par catégorie d'ouvriers. شدو هاد 37 لا نكتبها لكم بالسرعه. شدو هاد 37653.32. علاش نقسموها على لي نومبر دي زور برودكتيف؟ ها هو لي نومبر دي زور برودكتيف شحال من ساعه اللي هي 1553. وهذه حتى هي نفس الطريقه 29510.12 هذه مقسومه على 1553. وهذه 27399.63 مقسومه على 1553. لا سوم ديال كل وحده فيهم هذه شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا 24.25 اورو بار اور. وهذه 19 اورو بار اور.
€17.64 باغ اور. ولا ديروا نتوما الدرهم، حنا بغينا زعما نديروا لكم داكشي ديال الاورو، على الله تجيكم شي حاجه ديال الاورو يسهل عليكم الله. المهم دابا حنا لقينا دي بورس اورير دو مان دوفر باغ كاتيجوري دوفريي. دابا لقينا هادي ياك، شنو من بعد؟ دي بورس اورير ديكيب اللي هو لو نومبر دي زوفريي باغ كاتيجوري مضروب في هاد لو دي بورس اورير دو مان دوفر. هذا غادي نرجعو ليكزارسيس. هذاك لو نومبر دوفريي باغ كاتيجوري شنو عندنا؟ عندنا في هاد لو كومبانيون، هاد الكومبانيون بروفيسيونيل عندنا غير واحد، نديرو واحد. عندنا اوفريي واحد، شنو نضربوها؟ في لو ديبورسي اورير دو مان دوفر باغ كاتيجوري، نضربو في الكاتيجوري ديال هاد لوفريي اللي عندنا شحال؟ عندنا 24.25 زائد هاد اوفريي بروفيسيونيل. هاد اوفريي بروفيسيونيل ها هو، هاد الاوفريي بروفيسيونيل عندنا غير جوج. شنو غادي نديرو؟ عندنا جوج ديال هاد لي زوفريي بروفيسيونيل. شحال كيتخلصوا للساعه؟ حسبناها هذيك هي، شحال كيتخلصوا للساعه؟ 19 اورو باغ اور. زائد قالت لنا هذا شكون هو؟ لوفريي ديكسبلواتاسيون. شحال عندنا 3 ديال لي زوفريي ديكسبلواتاسيون. ها هما 3 ديال لي زوفريي ديكسبلواتاسيون. شحال كيتخلصوا؟ 17 درهم فاصله 64 اورو باغ اور. هانتوما راه باين بان هذا راه قل من هذا، يعني لاطاش ديال هاد الكومبانيون بروفيسيونيل راه كبيره، تيشد 24.25 اورو، يعني هي 242 درهم فاصله 5. المهم هذا لو ديبورس اورير ديكيب، ليكيب كامله شحال كتشد؟ الا حسبتوها بالكالكولاتريس غادي تعطيكم، باش نشوف شحال تعطيكم 115.17 اورو باغ اور. يعني شحال كتشد هاد ليكيب هادي؟ شحال كنعطيوها؟ المهم حقا غير بغيت نقول لكم على هذه. غادي تقولوا كاين هنايا جوج، كاين هنايا جوج. هذه مثلا غير الكلاسمون، مثلا اوفريي ديكسبلواتاسيون، كاين اوفريي ديكسبلواتاسيون رقم 1 وكاين رقم 2، غير التسميات نفرقوا ما بيناتهم، ماشي مشكل. نحيدوا هذا باش ما تدوخكمش هذه تقولوا هاد العجب هذا. المهم انا حيدتها صافي. دابا حنا راه قربنا نساليو ليكزارسيس. دابا شنو فين وصلنا؟ لقينا لو ديبورسو اورير ديكيب. دابا هاد لو ديبورسي اورير موين دو مان دوفر شنو قلنا في الكور؟ وهي لو ديبورسي اورير ديكيب مقسوم على ليفيكتيف. حنا هذه حسبناها نقسموها على ليفيكتيف باش تعطينا لو ديبورسي اورير موين دو مان دوفر، اللي هي هاد ديبورسي اورير ديكيب اللي هي 115.17 اورو باغ اور، مقسومه على لو نومبر ديفيكتيف. عندنا 1 زائد 2، يعني شحال عندنا من العمال؟ شحال عندنا ليفيكتيف؟ 3 زائد 2 زائد 1 هي 6 ديال لي زوفريي. غادي تعطينا 19 اورو فاصله 20 اورو باغ اور. يعني الموين ديال لو ديبورسي شحال كيتخلص، لو موين ديال المانوفر في واحد ليكيب الموين ديالو هو 19 اورو فاصله لا 19 اورو فاصله 20 باغ اور. نتمنى تكونوا استفدتوا وفهمتوا هذا الدرس. هو غير مثلا ملي تبغيو تخدموا هاد ليكزارسيس وهذه خصكم تكونوا الفيديو الاخر تحاولوا تشدوه مزيان وتكتبوه وانتم في نفس الوقت نتوما كتشوفوا في هذا الدرس، تشوفوا في هذا ليكزارسيس وتربطوه بالكور، وان شاء الله ما يكون غير الخير والله يسهل عليكم. المهم ديروا جيم ولي كومونتير ديالكم باش نعرف شنو كاين، ولا بغيتو شي حاجه اخرى انا موجوده ومرحبا بكم. يلا الله يعاونكم بسلامه. وحتى الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نهضروا على شنو وقيله اش غادي نهضر لكم، سو دو تاي دو بري ونساليو هاد الموديل ان شاء الله ونشوفوا شي موديل واحد اخر.